الله يا حبيبي. ايوه ايوه حبيبي. كيفك يا خيي؟ الله يسلمك يا ابو شفيق، انت ولعت الدنيا يا ابو شفيق. استاذ عبدو الحلو تفضل. الله معك. ليه عم تصورنا؟ امك طلبت منا نصورك. فيشة. خيي انا اللي بقوله بدي يمشي. عبدو انا اليوم ما لحقت احضرك، جيت من لهون. مين حضرتك؟ من الشعب. من الشعب. عبدو شو هيدا؟ قلبناها عرس؟ شو مشوبة؟ لا بس مشفلقة شوية يعني، نحن ما فينا هيدي الشفلقة. خلص ربحت. تاكسي أبو شفيق. يا جماعة بس جيبوا لي قطرة لدينية بس على السريع. يوميا طيلة شهر رمضان المبارك بعد الأخبار على OTV.